iPhone XR will allow us to deliver the future of the smartphone to even more people. ايفون اكس ار، هاتف ابل الذي وصفته بانه صاحب السعر المتوسط، فهل هو كذلك؟ دعونا نرى. مراجعة سريعة. أتى الايفون اكس ار بنفس تصميم الايفون اكس اس والاكس ماكس، هيكل زجاجي وإطار من المعدن مع شاشة بدون حواف ونوتش بنفس حجم تلك الموجودة في الايفون اكس. يحتوي قطع الشاشة على كاميرا أمامية وسماعة المكالمات وبعض المستشعرات المعقدة الخاصة بفيس اي دي. من الظاهر الهاتف يكتفي بكاميرا واحدة بارزة بشكل واضح في الجانب الأيسر مع فلاش وميكروفون للكاميرا، بالإضافة إلى شعار أبل في الوسط كما هو معتاد. في اليمين يأتي زر التشغيل أو كما تسميه أبل الزر الجانبي بالإضافة إلى منفذ الشريحتين، وفي اليسار نجد زر خفض ورفع الصوت وزر سايلنت. أما في الأسفل فنجد منفذ لايتنينج وميكروفون وسماعات. طول الهاتف 15.9 سنتيمتر، العرض 7.57 سنتيمتر، السماكة 8.3 ملم، الوزن 194 جرام. من ناحية الشاشة فهي بالأبعاد الجديدة 19.5 إلى 9، وهي من نوع IPS LCD بمقاس 6.1 إنش بتقنية Liquid Retina HD بأبعاد 1792 في 828 بكسل وبكثافة 326 بكسل في الإنش، وهو رقم صغير إذا ما قرناه مع كثافة هواتف متوسطة أرخص منه بكثير كنوفا 3i وأوبو F9. من حيث استغلال الشاشة للواجهة فلا تختلف عن الآيفون إكس، حيث لا زالت تسيطر بنسبة 82%، ويلعب الهاتف مقاومة الماء والغبار بمعيارية IP67، بالإضافة إلى أنه يمكنك فتحه عبر الفيس اي دي كما هو الحال مع الآيفونات الأخرى لهذه السنة. كمان السماعات أتت ستيريو، ولأول مرة يدعم الهاتف تركيب شريحتي اتصال، ولكن مع الأسف هذا في الصين فقط. أما في باقي الدول فيجب أن تكون الشريحة الثانية افتراضية eSIM لتستطيع تشغيلها. الهاتف يأتي بنظام iOS 12 الجديد الذي تم طرحه مؤخرا مع آخر معالج من معالجات أبل الذي هو A12 بيونيك، وهو الذي يأتي ب6 أنوية، كما أنه من المعالجات القليلة التي تأتي بتقنية تصنيع 7 نانومتر. هذا سيجعل الاكس ار يحاكي باقي هواتف أبل لهذه السنة من ناحية السرعة والسلاسة، مع ذاكرة تخزين ب3 نسخ 64 جيجا بايت، 128 جيجا بايت، وأخيرا 256 جيجا بايت. وكالعادة لم تتكلم أبل عن الرام. الكاميرا في ايفون اكس ار كما قلنا سابقا أتت بعدسة واحدة فقط بدقة 12 ميجا بكسل، ولكن بفتحة عدسة واسعة تصل إلى 1.8. هذا سيعطينا صورا رائعة في كل من الإضاءة الجيدة والضعيفة، وبطبيعة الحال لا ننسى أنها تدعم التقريب الرقمي حتى 5 أضعاف، بالإضافة إلى العزل عن الخلفية وتقنية HDR وإمكانية التحكم بالعمق وما إلى ذلك من الإضافات التي ستفيدك كثيرا في التقاط صور احترافية. ويمكنك أيضا تصوير فيديوهات احترافية بدقة 4K مع 60 إطارا في الثانية مع سلو موشن يصل حتى 240 إطار في الثانية بدقة فول HD. بخصوص الكاميرا الأمامية فتصل دقتها إلى 7 ميجا بكسل مع فتحة عدسة 2.2، وهي الأخرى تدعم العزل عن الخلفية وتقنية HDR وتعطيك صورا احترافية نفسها الموجودة في الايفون اكس السابق. بالنسبة للبطارية كالعادة لم تذكر أبل أي أرقام تذكر، بل اكتفت بالقول إن XR سيكون ببطارية أطول 1.5 ساعة من ايفون 8 بلس، كما أنها تدعم الشحن السريع حيث يمكن أن تشحن البطارية بنسبة 50% في نصف ساعة. بجانب هذا فتدعم أيضا الشحن اللاسلكي. الايفون اكس ار أتى بخيارات متعددة من الألوان كما جاء في التسريبات، وهي الأسود والأحمر والأصفر وكذا الأزرق الوردي وأخيرا الأبيض. سيتوفر الهاتف بشكل رسمي في 26 من أكتوبر، أما الطلب المسبق فيبدأ في 19 من أكتوبر بسعر يبدأ من $750 لنسخة 64 جيجا بايت، وسعر مرتفع جدا وليس متوسطا، خصوصا وأنه من المحتمل بنسبة كبيرة أن يكون السعر أكثر من هذا في دولنا العربية.